السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم 5 5. بالنسبة لفيزا امريكا سياحيه، يكفي ان يكون عندكم واحد salaire زوين، واحد compte bancaire محترم، ويحبذ انكم تكونوا درتو يعني سياحة قبل، يعني ماشي اول مره، يستحسن. هذا ما كاينش انكم دفعتوا الطلب الاول في فيزا سياحة امريكا غادي ترفض لكم الا ما كنتوش دايرين قبل السياحه. ولكن من يعني كما كيقولوا يستحب انكم تكونوا déjà خرجتوا المغرب. كيفاش كدوز نهار المقابله؟ نهار المقابلة كدوز مقابله عادية مع consul، كيسولكم، المرجو الاجابة بصدق وامانه لان كل شيء كيبان. alors تفادوا الكتب، اللي عندكم قولوها واللي ما عندكمش ما تقولوهاش. هذه من جهه. انا داك في نفس اللحظة كيعطيوكم اما ورقة القبول او ورقة الرفض، ماشي بحال شنغن. يعني تما كيعطيك اما ورقة ديال القبول تهاني، يعني هنيئا لك لقد يعني خديت الفيزا ديالك، او الرفض. كيفية التسليم ديال ال passeport عبر ارامكس، كتلتجأ ارامكس اللي قدامكم وكيجيك واحد ال message قبل، كتاخد ال passeport ديالك. تباركم الخير ومرحبا بكم من اجل الخدمه.